and welcome to tonight's festivities. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الخوت كيراكم دايرين؟ هانيين بخير. المهم اليوم جينا باش نكملوا على الشابتر الزوجة اللي كنا وقفنا فيها نتاع الكانونيك. دونك كنا سالينا probabilité ودرنا لا فونكسيون دو بارتيسيون كانونيك. دابا غادي نديرو واحد لي propriétés la les propriétés d'un système qui داير à température constante. حيت اصلا حنا في الكانونيك لقينا لا température constante ولاتنا ملي contrainte place l'énergie à température constante. Donc T égale à constant. غادي نشوفوا لي بروبريتي كما درنا لي بروبريتي في الميكرو كانونيك. دابا غادي نديرو لي بروبريتي في الكانونيك. دابا حنا في سيستم كانونيك. دونك غادي نشوفوا هاد لي بروبريتي. نبداو اولا الا روماركيتي واحد القضيه في الميكرو كانونيك ما حسبناش لا فالور موين ديال لينيرجي ولا فالور موين ديال ان ولا فالور موين ديال الفوليوم. حسبناهمش هادو حيت هما كونستانت دونك ما غاديش نستعملوهم. بصح دابا منين لينيرجي فاريابل، منين راها لينيرجي فاريابل اش هاد الستيلوز كنبغيوش نكتبو، ملي راها لينيرجي فاريابل دابا خصنا نديرو لها لا فالور موين ديالها. دونك انرجي موين نشوفو شحال كتساوي في كانونيك. دابخي لا ديفينيسيون سمو كتساوي او ال موين. قلنا هاد الموين ما كنديروهاش اون جينيرال، مي دابا راه فاريابل غادي نديرو لها الموين. دونك كتساوي لي لا سوم سور لي زيتا ميكروسكوبيك ديال او ال فوا بي دو ال égal la somme sur les états microscopiques EL. probabilité سمو هو exponentielle moins bêta EL divisé par Z. هذا في الكانونيك. دونك هذا كيساوي لي هاد Z ne dépend pas par les états microscopiques donc تخرج 1 sur Z la somme sur L EL exponentielle moins bêta EL. دونك إلا لاحظتو الديريفي ديال الإكسبونونسيال بارابور لينيرجي شحال غادي يساوي بارابور بيتا. إلا ديريفينا هذا بارابور بيتا سمو هو الديريفي ديال الإكسبونونسيال لا بويسونس اف. الديريفي ديالها دونك هي اف بريم في إكسبونونسيال اف تبقى هكا. دونك الديريفي ديال إكسبونونسيال موان بيتا او ال بارابور بيتا. إلا جينا درنا هنايا واحد الرومارك دي ديال إكسبونونسيال موان بيتا او ال سور بيتا شحال غادي يساوي لي هو الاشتقاق نتاع هذا بارابور بيتا. دونك غادي تبقى لي موان او ال فوا إكسبونونسيال موان بيتا او ال. دونك إلا ضربنا هنا في الموان وضربنا هنا في الموان يولي بليس يولي لي هي هادي. دونك هادي هي هادي نعوضوها بهادي. دونك لينيرجي موين كتساوي لي 1 سور زد ولا موان سور زد. هاد الموان هي فينا لا سوم ال دي دو اكسبونونسيال موان بيتا او ال سور دي دو بيتا. دونك فوالا لا سوم نو ديبوند با دو بيتا يعني يدخل يساوي لي موان 1 سور زد fois d sur d de bêta
la somme sur les états microscopiques exponentielle moins bêta EL. حنا شحال خرجنا Z canonique. Z canonique كتساوي لي هي la somme sur les états microscopiques exponentielle moins bêta EL. Donc voilà, هي هادي. Donc نعوضو. Donc l'énergie moyenne EL égale moins 1 sur Z dérivé de Z sur D2 bêta. وهذا شكون هو 1 sur Z dérivé ديال Z ln F dérivé ديالها شنو هو F بريم sur F. دونك هي هادي F بريم divisé par F وتبقى الموان هكذا. دونك هادي شكون هي موان دي de ln de Z sur D2 bêta. Donc voilà, هذه هي l'énergie moyenne ديالي. دونك شنو كنلاحظوا بلي هاد لينيرجي موين خرجت لي اون فونكسيون ديال زد. ها الا لاحظتوا في الميكرو كانونيك ولا لاحظوا معايا باش غادي نستنتجوا سلا حويجات. هذا سمو خرجنا 1 سير تي سمو قلنا كتساوي دي دو اس سير دي دو او، وخرجنا بي سير تي قلنا هو دي دو اس سير دي دو في، وخرجنا موان ني سير تي كذلك. لا هنا ماشي سير تي، اتونسيون هنا اللي سير تي ايغال دي دو اس سير دي دو ان. متفقين معايا؟ اس في ليني تدبس نو هنا سير تي تبقى سير تي. دونك ماشي هذه هي الرومارك اللي كنا باغيين نقولوا. المهم غير واحد الحاجه اللي خصنا نستافدوا منها هي هاد الاس. ها هي فين هذه سميناها لونتروبي، وقلنا هي في الميكرو كانونيك هي فونكسيون دو بارتيسيون ديالي في الميكرو كانونيك، حيت كاع لي بارامتر اللي كنحسبهم كيخرجوا اون فونكسيون ديال هاد الاس. متفقين معايا؟ دونك في هاد الحاله ديال الكانونيك شوف عاود لي بارامتر اللي كيخرجوا لي اون فونكسيون ديال الفونكسيون دو بارتيسيون اللي هي زد. رومارك وحده اخرى، شوف الديريفي ديال الفونكسيون دو بارتيسيون جات بارابور لي كونترانت. الديريفي ديال اس لي فونكسيون دو بارتيسيون جات اون فونكسيون ديال الكونترانت ديال الميكرو كانونيك اللي هما او ان في. نفس القضيه الديريفي ديال لي فاريابل ديال فونكسيون دو بارتيسيون اون فونكسيون ديال الكونترانت الاول شكون هو دي بيتا، وبيتا سمو هي 1 سير كابول تسمى تي. دونك تي اللي هي من الكونترانت ديالي في الكانونيك. نزيدو نكمل. دونك هذه هي لينيرجي موين. غادي نجيو نحسبوا سمو الكاباسيتي كالوريفيك. دونك الديفينيسيون ديال الكاباسيتي كالوريفيك سمو كتساوي لي هي سي في كتساوي لي الديريفي ديال لينيرجي سير دي دو تي. وغير واحد الرومارك هنايا بغيت نشير لها، كاين اللي كيحسب الكاباسيتي في سيستم ميكرو كانونيك. واش نتا حمق ولا شويه مزيان؟ فهمتني ولا؟ المهم راني شت، المهم بلا ما نوضح راني شت واحد المهم واحد لي بي دي اف وكذا. الانرجي كونستونط اصاحبي ما كتفاريش بارابور لا طومبيراتور في السيستم ايزولي. كيبقى سيستم ايزولي عنده الانرجي ديالو كونستونط. المهم ها هي دونك الكاباسيتي كالوريفيك كنستعملوها في الكانونيك حيت الانرجي كتفاريي. دونك دي دو ديال الانرجي عاود سي في شوف بارابور
لا تمبيراتير اللي هي كونستانت، يعني هي اصلا كونترانت في الكانونيك. دونك نزيدو نكملو وغادي تقول لي فين الفونكسيون دو بارتيسيون. الفونكسيون دو بارتيسيون هي محشيه في او. دونك عاود هي نمشي نعوض دي سير دي دو تي في الديريفي اللي هو دي دو ln دو زد سير دي دو بيتا. دونك هادو ديريفي بارابور تي وهادي ديريفي بارابور بيتا. باش نوحد لا ديريفي دونك غادي نجي نديريفي دي دو بيتا سير دي دو تي فوا هاني ضربت هنا في بيتا ونجي وهاد الديريفي هو يدخل او كاري يولي دي دو او كاري، هاد الموان تخرج على برا وهذا هو فين يدخل، هذا او كاري هو فينا يعني ديريفي دوزيام ديال ln دو زد، وهنا محيت ضربت في بيتا هنا تولي لي دي دو بيتا او كاري. متفقين معايا؟ دونك هذا ديريفي ديال فونكسيون اون فونكسيون ديال واحد الفاريابل، دونك غادي يولي لي ديريفي عادي اللي هو موان دي دو بيتا سير دي دو تي مضروبه في دي كاري ديال ln دو زد ديفيزي بار دي دو بيتا او كاري. وبيتا شحال كتساوي؟ نكتبها غير هنايا، غير نحتفظوا على الورقه باش متمرناش. ان سور كابول تزمان تي. دونك هي هادي، دونك الديريفي ديالها غادي تخرج بعداتي هذيك موان هاد ان سور كابول الزمان حيت كونستونت ان سور كابول الزمان، وتبقى لي الديريفي ديال ان سور تي سور تي دو تي في الديريفي او كاري ديال ln دو زد سور تي دو بيتا او كاري. دونك نزيدو نكملو، غادي تعطيني الديريفي ديال ان سور تي يعني ان سور اكس هي موان ان سور اكس او كاري، دونك سي في ايغال موان ان سور كابول تسمان فوا ان سور تي هي موان ان سور تي او كاري فوا الديريفي ديال او كاري ديال ln دو زد سور دي دو بيتا او كاري. دونك سي في تو سامبلومون هي ان سور كابول تسمان تي او كاري فوا dérivé au carré ln de z sur d de bêta au carré. Donc il a بغيت نكتبها ان سير كابول زمان تي، هادي راه تي في تي، ان سير كابول زمان تي هي بيتا ديفيزي بار تي dérivé au carré ديال ln de z sur d de bêta au carré. فوالا نزيدو نكملو. شنو بقات لي غادي تلقى فونكسيون مع فونكسيون دو بارتيسيون ديال الميكرو كانونيك مع فونكسيون دو بارتيسيون ديال الكانونيك. شكون هي لونتروبي كانونيك نشوفوها كيفاش غادي ترجع. المهم حنا كنعرفوا لا طومبيراتور في الميكرو كانونيك شحال كتساوي، معروفه كنا ديجا حسبناها، غير نجيو نعوضوا البروبابيليتي. المهم باش نكتبها هنايا غادي نعوضوا بي ال اون رومبلاسون بي ال ديال لي زيتا ميكروسكوبيك dans l'expression suivante. عندي S كانت en fonction de E، راكم عارفينها E N و V، دابا لا en fonction de T N V كتساوي لي شحال كتساوي لي moins K pour la somme de L في P de L ln P de L. هكا كنتساوي لي في الميكرو كانونيك. دابا راني في الكانونيك، دونك نجي نعوض بي ال بالقيمه ديالو. دونك شحال غادي تعطيني اس دو تي ان في شحال كتساوي لي هي موان K pour la somme de L exponentielle moins bêta EL divisé par Z ln exponentielle moins bêta EL
divisé par Z. ln ديال A sur P هي ln A moins P moins ln P. Donc هي moins K بولت زمان. La somme de L نديرو هاد الأقواس exponentielle moins bêta EL divisé par Z fois ln ديال exponentielle moins bêta EL moins ln de Z. متفقين معايا؟ دونك شحال تساوي لي؟ تساوي لي moins K بولت زمان la somme de L sur L exponentielle moins bêta EL divisé par Z و ln ديال الاكسبونونسيال تهبط هذيك هذا تحيد ln تحيد الاكسبونونسيال تبقى لي موان بيتا EL فوالا موان ln دو Z. دونك تو سامبلومون هاد الموان ندخل عليهم هنا بزوج وتمشي غادي تبقى لي K بولت زمان لا سوم دو L exponentielle moins bêta EL divisé par Z bêta EL plus ln de Z. دونك نفرق هاد لا سوم دونك غادي إيكال ك بولت زمان لا سوم هاد ك بولت زمان نعمل بها لا سوم سور ال اكسبونونسيال هاد بيتا نسبقو بها بيتا او ال ديفيزي بار زد اكسبونونسيال موان بيتا او ال بليس هاد ستيلو شويه ما الخط ديالو ماشي حتى لتما هاد لا سوم عاود هنا نشرو على هذا مع هاد البروبابيليتي هاد البروبابيليتي تنشر هنا وتنشر هنا. المهم هادشي راه غير حساب لا سوم سور لي زيتا ميكروسكوبيك ln de Z fois exponentielle moins bêta EL divisé par Z. دونك شحال غادي تساوي لي هاد بيتا تخرج غادي تعطيني كابوت زمان بيتا في لا سوم سور ال او ال وهذا اكسبونونسيال موان بيتا ال سير زد هو بي دو ال بليس هاد كابوت زمان عاودت هنايا كا بولت زمان مع الين زد تخرج حيت الين زد ما عندهاش علاقه مع هاد لا سوماسيون وغادي تعطيني لا سوم سور ال و اكسبونونسيال سير زد هو بي دو ال لا سوم سير بي ال شحال يعطيني واحد. دونك هذا يعطيني واحد هذا يعطيني لينيرجي موين. دونك شحال غادي تعطيني؟ غادي تعطيني ك بولت زمان بيتا في لينيرجي او ال موين بليس ك بولت زمان الين دو زد. دونك اس ديال تي ان في غادي تساوي لي ك بولت زمان عامل بيتا او ال موين بليس الين دو زد. فوالا هذه هي لونتروبي كانونيك. هنايا هاد بيتا هي ان سير كابولت زمان تي. دونك شحال غادي تساوي لي اس دو تي ان في هي او ال موين سير تي حيت ان سير كابولت زمان تي كابولت زمان مشات مع كابولت زمان و بليس كابولت زمان الين دو زد. فوالا دونك هذه هي لونتروبي كانونيك. فوالا نتمنى لكم التوفيق والى اللقاء. المهم غادي نديرو فيديو واحد اخر نزيدو نكملو على هادشي.